طلعت؟ ايه طلع. روح يا اخي. غرقان السير غرقان. الله يستر. عاد يتحرك حدوثنا. وش هذا؟ تانكي يلا في الشارع. تانكي يا؟ وهذا وين رايح له؟ ما شاء الله والله عليك بتشيل تانكي على كبره. العمال يبون تانكيهم، وين تانكيكم الله بالسلام؟ طلعوا بعماركم، طلعوا بعماركم. اكو لا اله الا الله محمد رسول الله. منكين المدينه خايف منها. ها يانا بس الله السلامه. الله يعينهم، الله يعينهم مساكين، الله يعينهم. الجروب غرقنا. شوف الدقم، شوف الدقم، شوف الدقم. بالسلامة بس بالسلامة. شوف كيف والله حد دقم. وش هذا؟ تانكي يلا في الشارع. تانكي يا؟ وهذا وين رايح له؟ ما شاء الله والله عليك بتشيل تانكي على كبره. العمال يبون تانكيهم، وين تانكيكم الله بالسلام؟ طلعوا بعماركم، طلعوا بعماركم. اكو لا اله الا الله محمد رسول الله. منكين المدينه خايف منها. ها يانا بس الله السلامه. الله يعينهم، الله يعينهم مساكين، الله يعينهم. هذا الطابق الارضي.